نروح مباشرة نبداو حسين. بصح اليوم راهي تالفت لي. اليوم نبدا نقول لك علاه ما هي تالفت لي. حسين قال لي علاه راهي تالفت لك. كاين احنا قلنا l'actualité، ترامب مسكين عينوه، نضت له الحيحايه، مسكين ضربوه بعين. هذا ترامب. كاس العالم راحت بح، راحت لنا كاس العالم، لا روسيا لا معاك يا الخضراء، لا ديري حاله. اشكالات على الحليب كيف كيف يسمى، ما لقيناش من نبدا. ولكن قال لي حسين نبدا بالخضراء خير، نبدا بالخضراء نفولوا. حسين احنا في الحقيقة الموضوع هذا تاع l'équipe nationale، تاع المشاركة في روسيا وكاس العالم ونيجي، هي في الحقيقة انا كي سقساوني قلت لهم لعبوا الماتش البارح، لعبت الجيريا ونيجيريا في زوج كيف كيف. اسمع، الجيريا نيجيريا كيف كيف، يا هي بيناتهم غير زوج حروف ولا هما. احنا كاع خاوه اولاد l'Afrique، العالم الثالث، يدوها هما ولا ندوها احنا، يا ما كاش مشكل. ولكن احنا المشكلة وين راهي؟ المشكلة في الناس اللي كانوا يطمعوا فينا ورانا جايبين l'entraîneur واستنى السمانه الجاية وراه جاي وراه يلبس وراه يمشط منا وراه جا l'entraîneur، دبرنا لكم واحد هكذا هايل راح ندقدقوا الدنيا. يلعبون على العاصي، على les sentiments، العواطف. احنا قلنا خلاص ندوا الكاس وندوا كاس العالم، ومن بعد جابوا لنا وين ليكنز. ليكنز هذا وجه الشر ولا يسموه وجه النحس، ما يسموش ليكنز، وجه النحس. ها هو في la Belgique وقع كان في la troisième division ولا. السنة راه جاني تقرير مع الفريق تاع الرياضي. احنا قلنا بدلنا les entraîneurs هذو، بدلناهم غير في 13 في عامين ولا 3 سنين، بدلنا 13 entraîneur. الالمان في 100 سنة عندها entraîneur ولا زوج حتى مات. يا جماعة لازم بهت النجاح لازم الاستقرار، كون ما يكونش الاستقرار ما وزيد l'équipe nationale ثاني. كي تجيبوا l'équipe nationale يبقى لكم يومين على الماتش، تجيبوا واحد من المانيا، واحد من ايطاليا، واحد من لوكسمبورغ، واحد من جنوب افريقيا، يتحكوا على بعضهم يومين ولا في ولا سيدي موسى وتلعب ماتش، ماشي هكذا. وثاني زيد جماعة اللي راهم مصدومين في الخسارة، ما خسرنا والو، يا في النهاية لعبه. ضيعنا كاس تاع العالم بصح جبنا كاس تاع حليب. احنا المهم حاجة المهم نجيبوا حاجة. راح لنا كاس العالم بصح شدونا في كاس الحليب. l'affaire كاع راهي في كاس الحليب. سربها ما نديروش اشهار، هاي راهي بيضاء شملالت صح. المهم اطلق لنا. نقول لك صراحة انا محبط. الامور اللي شفناها في العام الفارط لقيناها هي هي. اختيار لاعبين مش محله، اختيار مدرب، دفاع مهلهل، مدرب مهلهل، مدرب هو بكى من اجل القدوم الى الجزائر. سمعنا غادي نجيبوا مدرب عالمي، مدرب هذا، من بعد جابونا مدرب محتل المرتبة الاخيرة في بلجيكا. مع الاسف نقول هذه الكلمة يحترموني المشاهدين العرب، مدرب بهلواني، دفاع مهلهل. والمشكل اخي، المشكل كبير، مشكل المسؤولين. المسؤولين دلعوا هذا الفريق، طلعوا له قيمته وهو قيمته عادية. يا 1 2 3 يو viva l'Algérie، مصوا لك دمك يا الخضراء وش راح تديري؟ 1 2 3 يو viva l'Algérie، مصوا لك دمك يا الخضراء وش راح تديري؟ المهم انا راني زهواني وراني زين كذا برت شكارات حليب، اليوم بات نصرف الحليب. ها المهم قلنا هذا القضية تاع الفريق الوطني، ربي يكتب لنا الخسارة ماشي حاجة كبيرة، وفي النهاية قلنا فريق لعبه كره القدم، الصح في حوايج واحد اخرين. ربي يهنينا وربي يعطينا الامن والاستقرار ان شاء الله. نروح نخدموا على ارواحنا، خطونا من هذا ها راهي نسمع في مليح التمنشيره يا ودي، خلينا من المهم نروحوا مباشرة للموضوع الثاني. الموضوع الثاني هذه ما فيها لا طلعه لا هابطة، غير بدينا نفتحوا بها. وش اطلق؟ اطلق يا حسين.